مساء الفل يا شباب. خليني الاول قبل ما اقول لكم الاخبار اللي معايا النهارده، كملوا معايا الفيديو للاخر علشان في رساله لاخواتنا المغاربه اللي فهموني غلط تماما على الفيديو اللي انا نزلته بتاع امبارح، اللي هم اول ما كسبوا وتاهلوا للنهائي. فاخر فيديو كده هقول لهم، هفهمهم ايه اللي حصل في الفيديو، عشان انا مش فاهم ايه كميه التعليقات وحسد وحقد. حسد ايه وحقد ايه يا جماعه؟ انتوا اتفرجتوا على الفيديو بجد؟ المهم يعني ايه، خلونا نقول الاخبار الاول. طيب، قرار ذكي جدا من حسام حسن مدرب منتخب مصر بعد ما خسرنا من السنغال. الراجل رفض تماما فكره ان هو يلوم اللعيبه. طلع حتى بعد البرنامج، بعد الماتش طلع قال يعني سيبك بقى من الجزء اللي هو ايه لما قال احنا تعرضنا لظلم ومسافرين مش عارف هم قاعدين في البطوله. طبعا هو عنده حق في النقطه دي، ان هو اتكلم وقال ان انت عندك السنغال قاعده في المدينه بتاعتها من اول بدايه البطوله، ولا غيروا حتى السرير بتاعهم، واحنا سافرنا وعملنا وبتاع، فده مبهدلنا وتعبنا وكده. فماشي، خليني يعني برضه هو عنده حق في الموضوع ده، ولكن الراجل قرر ان هو يلوم نفسه، بس يوجه اللوم كله لنفسه، ما وجهش اي لوم على اللعيبه، وقال لهم يا جماعه نقفل صفحه ماتش السنغال ده عادي، ماتش وعدى، ونركز في ماتش نيجيريا عشان نحاول ناخد على الاقل الميداليه البرونزيه في البطوله، ويبقى طلعنا بمكسب من البطوله، ويبقى احنا كده يعني عملنا فوق المطلوب مننا. انت ما كنتش ضامن اصلا انك هتعمل اي حاجه مع المنتخب ده، وقدرت ان انت توصل انك تكسب نيجيريا وتوصل مركز ثالث، فانت كده يعتبر من افضل ثلاثه في القاره، فانت كده عملت شغل كويس جدا يعني. فطبعا قرار ذكي جدا من حسام حسن، واتمنى ان اللعيبه ذات نفسها تدعمه، علشان هو عايز يعمل حاجه، يعني هو بيحاول يعمل حاجه. على راي ابراهيم فايق لما قال لك هو الراجل دي القماشه اللي تحت ايده ومطها وشدها لغايه اخرها، خلاص هي ما فيهاش حاجه تاني. لو جبت لو اقول لك مين احسن مدرب، لو جبت جوارديولا مش هيعمل اكتر من كده. هي اللعيبه دي هو ده اخرتها، هو ده اخرها، هي دي الامكانيات اللي عندك دلوقتي، فاهمني؟ طيب، بس طبعا ده ما يمنعش ان هو محتاج الفتره اللي جايه يركز بقى مع الانديه اللي هي اللي تحت دي بتوع الدرجه الثانيه والثالثه، ويبدا ياخد منهم لعيبه علشان تمثل المنتخب. دي اللعيبه اللي بجد مظاليم، على راي مش فاكر كان انهو كابتن كده، كان معلق مشهور زمان قال لك ده دوري المظاليم. هو فعلا دوري المظاليم، لان في فعلا لعيبه كويسه جدا، ولكن عشان ما عندهاش واسطه ولا بتاع فما بتلعبش في انديه الدوري الممتاز. فاتمنى كابتن حسام حسن يركز معاهم الفتره اللي جايه، لان المجموعه اللي معاك دي مش هتقدر تعمل حاجه في كاس العالم، لان مجموعه ما عندهاش اي فكر كروي ابتكاري في الملعب، وفي عناصر ما ينفعش ياخدها في كاس العالم. لو هياخدها فهو هياخدها هتبقى حمل على القايمه، وهتبقى عايزه تقلل من اي حد حواليها عشان تلعب. وطبعا انا هنا مش هقول اسامي خالص، انا وانتوا عارفين الاسامي دي مين. طيب، الخبر الثاني هو خبر حلو جدا بقى الصراحه. الاتحاد الافريقي ده طبعا الحكم بيير اتشو، الحكم اللي حكم امبارح ماتش السنغال ومصر، طبعا في كوارث بالنسبه للناس اللي كانت بتقول ان احنا ما اتظلمناش في الماتش. راجع الكرة، الجون اهو بتاع ساديو ماني اللي جابه، مبدئيا هو اوفسايد، الكرة اوفسايد اصلا، ده مبدئيا رجل الولا اهي معديه ايده، اظن ايد حسام عبد المجيد ما بتتحسبش اوفسايد ولا ايه؟ الراجل بص كل المنطقه دي معديه اهو، تمام؟ الراجل اصلا اوفسايد، ده مبدئيا. ثانيا، في كذا فيديو نزل على تيك توك، وساديو ماني اهو اللي بيشوط ده اهو الراجل اصلا الكوره مستلمها بايده، مريحها بايده على صدره واستلم وشاط. ده مبدئيا الكوره اصلا اوفسايد. اهي ريحها بايده هنا، طلعها على صدره ونزلت على الارض. كارثه. وده قدامه، ده باصص على اللي بيقول ان احنا ما اتظلمناش، بس ده باصص. والفاجر حتى ما راحش راجع الفار، مش راجع الفار. انا مش هراجع، انا قالوا لي مصر تخسر، وكان لينا ضربة جزاء اخر الماتش بتاعت زيزو ما اتحسبتش، وخطأ واضح. وكرة تانية كانت في منطقة الجزاء اتحسبت خطأ للسنغال، اللي كان برضو زيزو مشترك فيها، والورق ما اتلمس، وقع على الارض ما اتلمسي. زيزو ضرب الكرة بكعبه وما لمسهوش، الورق وقع في الارض. والكرة راحت مش فاكر كان مين وراه، كان ورا زيزو، جابها جون.
وما اتحسبتش، اتشاطت، هو وقف الكرة بسرعة قبل ما حد يعمل اي حاجة. انا مش عارف ليه كده الصراحة. ده بالنسبة للناس اللي بتقول ان احنا ما اتظلمناش بس، ده مبدئيا يعني عشان الناس تبقى شايفة وعارفة، وما ما تنافقش نفسك، ما تنافقش نفسك. راجع الجون من اوله لاخره وشوف اللقطات من كل الزوايا، تمام، واتفرج على بتاعت زيزو دي، كورتين مش كرة واحدة، تمام، عشان تبقى ايه، عشان ما تقولش مصر ما اتظلمتش. ده مصر اتظلمت في ظلم طلعها من البطولة اصلا. فالاتحاد الافريقي بقى قال لك ايه عشان يهدينا، قال لك ايه، وطبعا كل ده فاتش يعني، هو مش هيعملوا حاجه من الكلام ده، بس ما علينا يعني، انا اقول لكم الخبر. قال لك احنا هنراجع الحالات التحكيميه بتاعه الماتش، ولو بيرقتش وطلع فعلا الحاجات دي غلط، وان اللي كان مصر ليها ضربه جزاء وكان ليها والكره بتاعت زيزو ما كانتش فاول، والجون ده مش جون، فهنعاقب بيرقتشو بجد عقوبه شديده جدا بسبب الثغرات التحكيميه اللي عملها في الماتش. يعني هل هيحصل ده؟ مش هيحصل، وافتكر كلام، وهتلاقي بيرقتشو ده عادي ممكن يكون بيحكم في كاس العالم كمان عادي. طيب الخبر اللي وراه خبر برضو كويس جدا، وهو من هاني ابو ريده رئيس اتحاد الكوره. طيب بعد ما الماتش بتاع السنغال خلص، هاني ابو ريده لا تنرفز ولا تعصب، بالعكس ده هنى اللعيبه كلها على ادائهم في البطوله، وهنى حسام حسن وبارك له، وقال له يعني قال له الف مبروك على ان انت قدرت توصل لغايه المرحله دي في البطوله، وجدد فيه الثقه، وقال ان وقال له ان انت مش هتمشي من تدريب المنتخب وهتكمل لكاس العالم، وطلب من كل اعضاء مجلس اداره اتحاد الكوره ان هم يدعموا الراجل ده وفي كل الطلبات اللي عايزها، علشان عشان المعسكر كل اللعيبه تتاهل كويس جدا، سواء نفسيا او اعداد بدني او تكتيكي او الكلام ده كله، اي وديات هو محتاجها، اي الكلام ده كله، يساعدوه بكل حاجه يقدروا عليها علشان يخش كاس العالم يبقى عارف هو عايز يعمل ايه منه، يعني يوصل لحاجه كويسه في كاس العالم. طيب ده بالنسبه لي هو القرار الامثل حرفيا في الموضوع ده، وقلت واتكلمت في الموضوع ده امبارح بعد ماتش مصر والسنغال. حسام حسن كل الناس اللي بتطالبه تمشي فهي ناس مؤذيه، لان ما ينفعش يمشي في الوقت ده، ما ينفعش، حتى لو هتجيب جوارديولا هو اللي يدرب المنتخب ما ينفعش يمشي دلوقتي. هو الراجل ده عارف القماشه اللي تحت ايده عامله ازاي. انت خلاص، انت فاضل لك قد ايه؟ انت فاضل لك شهر 2 و3 و4 و5، 4 شهور. انه مدرب اللي هيجي يعد الفرقه دي في 4 شهور هتلاقيه يفورها كلها، ومين السباك اللي شغال قبل مني والعبط ده بقى، فاهمني؟ فالكلام ده ما ينفعش. لو انت عملت شغل وحش في كاس العالم يا اخي، يبقى لو عايز تمشيه ساعتها بقى مشيه، وابدا بقى المشروع من اول وجديد. بس انت لو مشيته دلوقتي انت خسايرك بالعبط. رقم 1 انت بتضحي بكاس العالم، زي بالظبط ما عملت مع الاهلي على فكره، عمل مع اسمه ايه، مع عماد النحاس. عماد النحاس كان هو الافضل انه يقودك في كاس العالم ويلعب معاك البطوله، ولكن الخطيب اصر هاتوا لي مدرب اجنبي، هاتوا لي مدرب اجنبي، وجابوا لك ريبيرو، ورحت شيلت سكور طلعت في الاخر مش عارف مركز رابع ولا كان في البطوله، فما عملتش اي حاجه، فاهمني؟ فالافضل طبعا القرار بتاع هاني ابو ريده ده قرار مدروس وكويس جدا وصح جدا، انك تسيب حسام حسن دلوقتي وتوفر له كل سبل الراحه، عشان ما يبقاش الراجل ليه حجه تماما في كاس العالم، ما يبقاش عنده حجه. ده اول حاجه. تاني حاجه، دي رساله مني بقى لكابتن حسام حسن، يا كابتن بعد اذنك تركز على حاجه مهمه جدا، وهي ان انت تشوف اللعيبه الكويسه او الجوده الكويسه بجد اللي هتفيدك بجد، المحترفين اللي بره. عندك هيثم حسن اللي بيلعب في مش عارف مايوركا ولا ريال اوفييدو تقريبا في الدوري الاسباني. عندك مين تاني؟ عندك سام مرسي، ركز مع الراجل ده جدا، ركز مع الراجل ده جدا. شوف احمد حجازي، حتى لو هي اخر بطوله ليه، بس احمد حجازي صفي الحاجات دي، صفي الحاجات دي، صفي الحاجات دي يا كابتن حسام، صفيها، صفيها. الناس دي هتفيدك بجد. وكده كده خلينا ناصحين وواضحين، نص المنتخب دوت مش هيتجاب في اي حته تانية بعد كاس العالم ده خلاص، الا بقى لو هو كان عامل اداء استثنائي في الدوري مثلا، او في بطوله معينه في دوري ابطال افريقيا ولا حاجه، حد منهم كان عامل اداء استثنائي فده كان لازم تجيبه عشان اداؤه استثنائي مثلا،
غير كده اللعيبه دي خلاص، اللعيبه دي خلاص ما تنفعش. فكابتن حسام ركز مع اللعيبه اللي بره، مع المحترفين بتوعك. في ناس كويسه جدا بره، في ناس كويسه جدا في الدوريات اللي تحت وكده. ركز معاهم، ركز معاهم واعمل سكاوتنج كويس. انت كده كده باني فرقه، وحاول تعلمهم ازاي يطلعوا بالكره بقى صح. انت معاك وقت طويل اهو عشان خطتك يكون باين ليها ملامح، وتعرف تطبق الخطه دي مظبوط جدا في كاس العالم. طيب اخر خبر معانا وهو خبر الشناوي. طيب حسام حسن بيوجه صدمه قويه للشناوي بعد ماتش السنغال. طبعا كلنا شفنا الشناوي بيصور الكره زينا بيتفرج عليها، والكره داخله جون، ما عملش حتى محاوله تماما. فكك بقى من ده سدد الزاويه ده، ما هو باين بيشوط اهو، ما هو باين اهو بيشوط اهو، والكره جايه قدامه. يعمل تراي حتى لو ما جابهاش، يحاول عليها باي شكل، لكن ده ما عملش اي حاجه. هي نفس الحركات اللي بيعملها في كاس العالم مع الاهلي برضو. ساعه الكور اللي كانت عماله تشط علينا من بورتو من بره ال 18، كور سهله جدا وتتصد، وهو ليه ما بتفردش ايدك يا حبيبي؟ ليه مش عايز تصد؟ ليه لا ولا بتطلع في الركنيات؟ الجونين اللي دخلوا فينا في كوتيفوار ما طلعش في ولا واحده فيهم. فطبعا بعد الماتش طبعا انا مش بلومه هو، مش بلوم عليه هو، لان هو مش هو اللي قال يعني. هو ماشي عايز يلعب، بس مين اللي بياخد القرار؟ كابتن حسام حسن. هل انت شايف ان بلاش ده عشان ده عيب يعني، ان كابتن محمد الشناوي هو الاصلح فعلا انه يقف جون؟ اكيد لا طبعا. اكيد مصطفى شوبير افضل منه مليون مره، مليون مره. فبالتالي حسام حسن بعد الماتش كان متنرفز جدا بسبب اللي حصل، ولكن ما لمش على الشناوي. ليه؟ لانه هو كويس. دي بقى الحاجه كويسه في حسام حسن. انا عارف ان انا غلطان، يبقى انا غلطان. خلاص انا غلطان. انا اللي المفروض انا اللي صممت العبه، فخلاص انا غلطان. راح بقى من للجهاز الفني بتاعه وقال له يا جماعه جهزوا مصطفى شوبير عشان هو اللي هيقف في ماتش نيجيريا. الموضوع خلاص منتهي، الموضوع منتهي بالنسبه له. خلاص كده فتره الشناوي انتهت خلاص كده. وده اللي انا قلته مليون مره. مش لازم تحصل مصيبه عشان الشناوي ما يوقفش ويفضل يتهاجم. طب ليه؟ عشان كده انا ما هاجمتش الشناوي. هاجم على، ما هو نفس الغلطات بيعملها هي على طول. الهجوم ما يبقاش على الشناوي، يعني بلاش هجوم دي، النقد ما يبقاش للشناوي، النقد يبقى للي نزل الشناوي وهو شايف مستواه كده. يديك ماتش واحد و30 ماتش لا، والناس كانت تقول لك الشناوي تحت الضغط، ما فيش كده اهو. في ماتش كوتيفوار كان تحت ضغط ولبسك جونين. في ماتش اسمه ايه، في ماتش كوتيفوار اهو ولبسك جون. ماتش السنغال اهو لبسك جون. فمقابل الناحيه الثانيه شوف اسمه ايه، ياسين بونو، الراجل بيمشي على الكوره عشان يصدها، بيمشي. حارس ما شاء الله عليه يعني، اهو بسم الله ما شاء الله اهو. مش بحسد اهو لاخواتنا المغاربه عشان جاي لهم بعد الخبر ده. تمام يعني بس فكويس، قرار حلو جدا. وهم دلوقتي بداوا يعدوا مصطفى شوبير للماتش، بيجهزوه يعني. والحلو ان الشناوي كان رد فعله انه هدى، ما اتكلمش، خلاص مفيش مشكله، عايزين تلعبوا شوبير لعبوا شوبير. دي حاجه كويسه، واتمنى من الشناوي يبقى عنده نفس الحاله من الهدوء دي في الماتش. بس ما اعتقدش ان الشناوي هيبقى بنفس حاله الهدوء دي السنه دي في الدوري، لان هو عايز يقف اساسي في كاس العالم. لان بيتقال ان الشناوي قال للناس اللي حوالين منه يعني ان بطوله كاس العالم اللي جايه دي غالبا هتكون اخر حاجه ليه مع المنتخب، بعد كده هيعتزل دولي. اتمنى ان هو يعمل كده. ليه؟ الشناوي لا هو محتاج صيت ولا محتاج شهره ولا اي حاجه من دي. انت مش محتاج اي حاجه من دي. انت راجل خلاص يعني، بتمشي في اي حته في الشارع الناس عارفه مين هو محمد الشناوي. ليك باع وصيت كبير جدا سواء من جماهير الاهلي او من جماهير منتخب مصر عامه، او من الجماهير المصريه او الوطن العربي كله. انسان خلوق ومحترم، ما بتطلعش منك العيبه بنسبه كبيره جدا. زي ما قلت هتبقى اداري محترم جدا في الاهلي، ومش بعيد في سنه من السنين قدام نلاقيك انت رئيس الاهلي. فدي حاجه كويسه. فاتمنى ان انت تبني لده، ما تبقاش عدو نفسك. انت حاليا دلوقتي عدو نفسك، انت اللي بتصر ان انت تلعب وانت مش عارف ايه. بلاش تعمل كده، لان انت حبب اللعيبه الصغيرين دول فيك، لا مؤاخذه معلش، حبب الشعب ده كله فيك. ابو تريكه لما لقى نفسه
مصاب، مش فاكر كان في بطوله 2008 ولا 2010. رفض ان لما حسن شحاته كان عايز يضمه للمنتخب، هو رفض ينضم للمنتخب وقال له خد لعيب غيري يفيدك. ليه انت ما تعملش كده؟ لان انا مستوى متذبذب دلوقتي. خلاص انا ضامن عقدي سنتين في الاهلي اهو، بقبض كويس جدا، فئه اولى مميزه، مش عارف 30 مليون في الموسم ولا كام بالاعلانات، فانا خلاص انا مش محتاج حاجه. اقعد بقى خلاص، اقعد بقى دكه، كفايه كده. بس يعني ده اللي كان عندي على اخبار النهارده. في ماتش طبعا، في طبعا فيديو تاني بعد ده هنتكلم فيه عن الاهلي اللي خسر من طلائع الجيش دوت، وجون جراديشار العالمي اللي عايزين تبيعوه. المهم يعني ده فيديو لوحده يعني، بعد ده هينزل. ولكن خلينا الاول نتكلم على موضوع اخواتنا المغاربه. طيب يا جماعه، الفيديو اللي فات اللي كنت بتكلم فيه عن ماتش المغرب بعد ما كسبت نيجيريا وتأهلت لنهائي افريقيا، يا جماعه انا كان كل في الموضوع ان انا قسمت الفيديو جزئين. الجزء الاول اشاده بيكم واشاده بالتجربه بتاعتكم، وازاي ان انتوا ناس بداتوا من الصفر، يعني ناس عصاميين. انا مش فاهم ايه الوحش في كده؟ ايه الوحش ان انت تبدا من الصفر؟ طب ما انت بدأت من الصفر وبنيت نفسك بنفسك، يعني ما اعتمدتش على دولة معينة، ما اعتمدتش على اعانات من حد معين، بدأت وطلعت من نفسك واحدة واحدة. ايه الوحش في اللي انا قلته؟ انا عارف ان عشان الحساسية اللي بيننا وبينكم حاليا موجودة دلوقتي، ومع اني مش عارف، انا مش شايف حساسية ولا حاجة، احنا كلنا سامحنا اصلا، يعني احنا نسينا موضوع ماتش تنزانيا ده خلاص. احنا في نفسينا دلوقتي، احنا نسينا الموضوع، انتوا اللي لسه حاطين الموضوع في دماغكم. يا جماعة انتوا عارفيننا كويس، احنا ناس بنسامح وما بتفرقش معانا، وكلنا عرب وكويسين، واحنا ما فيش بيننا الكلام ده. طب ما الجزائر عملت اللي عملته معانا، شايفين في مشاكل بعد الشر دلوقتي؟ لا عادي، ما احنا بنقابل بعض وبنسلم على بعض وبنحب بعض عادي. وساعه لما قلنا في 2019 ما احنا قعدنا اسمه ايه ده، قعدنا ندعمهم في بطوله افريقيا لما كانت في ارضنا، وقعدنا ندعمهم ونعمل ونسوي، ورغم ان جمال بالماضي في اخر البطوله قال لك احنا جمهور مصر ايه اللي دعمنا، وطبعا تصريح صدمنا جدا، اللي هو احنا ده احنا من اول البطوله بنشجعكم وبنحضر لكم الماتشات رغم اللي انتوا عملتوه معانا في 2010. وبعدين ده احنا اللي المفروض نزعل منكم بالاذيه اللي انتوا اذيتوها لنا، واخرها كان ماتش الجيش الملكي. بس عادي، ما زعلناش، عادي يعني، ما فيش اي حاجه، كلنا اهل كرم وطيبه وكويسين، ما حدش فينا زعلان من التاني، ما حدش فينا زعلان من حد. ولو شفنا اي مغربي في الشارع بنسلم عليه ونحضنه ونبوس اخويا عادي. انا نص اصحابي اصلا في الالعاب اللي بلعبها الاونلاين كلهم مغاربه، واصحابي جدا انتيمي، وبنقعد نهزر وبنضحك وعادي يا جدعان. مش فاهم ايه المشكله. مش فاهم بجد يعني ايه اللي حصل. والجزء الثاني من الفيديو كان عباره ان انا بقول عن للناس يا جماعه، يعني شوفوا الناس دي عملت ايه وحاولوا كونوا زيهم بس. وحاولت ان انا اتكلم اقول ايه النقاط السلبيه اللي انا شايفها في الاتحاد عندنا وفي الكره المصريه عامه عندنا. ويا جماعه تجنبوا المشاكل دي وابداوا ركزوا في الحاجات الكويسه بس. بس واشدت باقرب تجربه دلوقتي موجوده وناجحه اللي هي التجربه المغربيه، عشان هي دلوقتي بقت على الصعيد العالمي. بس ده يا راجل حتى لو قلت لكم ان انا هشجعكم في النهائي والكلام ده كله، مش عارف المشكله في الاقي بقى التعليقات كلها حقد، انت حاسد، انت حاقد، انت مش عارف ايه، انت احنا هي مش بالكبر ومش بالمساحه ومش بعدد السكان. يا جماعه عدد السكان انا ما كانش قصدي كده خالص، انا كان قصدي ان احنا المفروض بما اننا كدوله اكبر فعدد سكانها اكتر، فاكيد هيبقى عندنا مواهب اكتر، فتقليد التجربه بتاعتكم، خلينا بص اجيبها لكم بص، يعني ايه ان احنا يعني نقلد التجربه بتاعتكم، نحاول نقلد زيها، فهتبقى اسهل بالنسبه لنا بسبب ان عدد السكان اكبر، فهنطلع مواهب اسرع بس. بس ده كل ما في الموضوع، مفيش اي حاجه تاني. مش عارف انتوا حتى كلمه تقليد دي مضايقاني وانا بقولها، يعني مش بالتقليد اللي هو نعمل تجربه زيها، او نحاول نقرب المسافات، نحاول نعمل حاجه زي حاجه اوروبيه، حاجه اسبانيه، حاجه تجربه حلوه كده نقدر نحاول نعملها في منتخب مصر، فنطلع مواهب كويسه زي مثلا تجربه اللمسيه بتاعت برشلونه، ونطلع مواهب بتلعب بنفس طريقه لعب الانديه والمنتخب الاول. دي هتبقى حاجه كويسه كده، فاهم؟ مش عيب انك تشوف حد عامل حاجه كويسه وتحاول تعمل زيه، بس بطريقتك انت بقى،
باسلوبك انت، بتقاليدك انت. فايه المشكله يا جماعه؟ لقيت التعليقات دي كلها، حسيتكوا ليه يا حبيبي؟ حسيتكوا ليه؟ ولا يا ناس انتوا واخدين وعيسى حياته، عيسى حياته ايه يا عم وبتاع ايه يا عم؟ يا عم بس، يا عم بس، ده احنا طالعين امبارح بالتحكيم اهو يا عم بس. مفيش الكلام دوت، مفيش الكلام دوت. احنا لا عندنا احقاد ولا احساد. من امتى المنتخب، من امتى اي مصري انت قابلته ولا شفته في حياتك بيحقد وبيحسد على اي حد؟ احنا مش كده خالص. احنا اطيب شعب انت ممكن تقابله في حياتك. اطيب شعب في الدنيا، وانت عارف كده كويس. مش انت كمغربي بس، لا، انت كأي واحد على كوكب الارض كله. انت عارف كويس ان الشعب المصري هو اطيب شعب على كوكب الارض. لا بيشيل من حد، ولا بيغل من حد، ولا بيقل ادبه على حد، ولا بيقل في ضيافته مع اي حد. بالعكس، اي حد بيجيله بيكرمه وبيضيفه احسن ضيافه، وبيبقى ماشي من عنده مش عايز يمشي، وبيبقى حاسس ان هو في بيته. فيا جماعه بلاش تعملوا الاحقاد ويعني وتعملوا حاجه من لا شيء. كلنا شعوب عربيه واحده، كلنا ايد واحده، مفيش ما بيننا اي طغائن، مفيش ما بيننا اي حاجه من الكلام العبيط ده. احنا بنشجعكم، وانا بقولها من دلوقتي، انا بشجعكم في النهائي، لان انتوا منتخب يستحق الوصول للبطوله، يستحق ياخد البطوله. انتوا منتخب تعب على نفسه وبقاله شوف سنين طويله عمال بيعد للمنتخب الاول والشباب والتحت ال17 تحت ال20 وناشئين ومش عارف ايه، ويصدر المواهب لاوروبا. فانتوا بقالكم سنين بتشتغلوا على النقطه دي، واتمنى ان انتوا يعني ربنا يكرمكم وتقدروا تاخدوا البطوله، لان انتوا تستحقوها. بس يا سيدي، وربنا معاكم ومعانا، وباذن الله ربنا يكرم وتتوجوا بالبطوله. السلام عليكم.